تقعد تنظف، تستمتع بالموضوع. عايزين نعمل شركه تنظيف، ايه رايكم في الموضوع ده؟ نعمله شركه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اهلي وعيلتي الكريمه عيله الباوي. النهارده ان شاء الله انا جايب لكم وصفه طلبتوها مني كتير في الكومنتات، بالذات في الحلقات اللي انا نزلتها عن الغساله الاوتوماتيك وتنظيف الغساله الاوتوماتيك واصلاح حاجات فيها وكده. ناس كتير طلبت مني غسيل درج الغساله، فانا قلت طبعا ما ينفعش تطلبوا مني عيلتي، واحنا كلنا زي ما انتم عارفين عيله واحده واسره واحده، ما ينفعش تطلبوا مني طلب زي ده وما لبهوش ليكم. بس النهارده كمان انا جاي اعمله لكم بطريقه مختلفه. انا ممكن اكون نزلت الوصفه دي قبل كده والحمد لله لاقت قبول ونجاح. النهارده انا جاي اكلمكم على درج الغساله. وعلى فكره الناس اللي بتسالني على نوع الغساله اللي عندنا اوتوماتيك دي اهو زي ما انتم شايفينه، نوعها زانوسي، عشان بس ايه في ناس كتير بتسال في الموضوع ده. فنوع الغساله زانوسي، والغساله كويسه بقالها سنتين، داخله في ثالث سنه ممكن، والغساله كويسه مفيش فيها اي مشكله. تقريبا بتشيل 5 كيلو 5 كيلو، ايوه 5 كيلو، فغساله حلو يعني. النهارده احنا هنغسل درج الغساله مع بعض وبطريقه سهله جدا وبسيطه. بس انا طالب من حضرتك طلب ان ما تستعجليش على الغسيل، فتاخدي طريقه مختصره. انا لما هقول لك الخطوات بتاعه الغسيل ارجوك تتبعيها بالملي. في ناس ما بتعملش المقادير بالظبط والطريقه مظبوطه تقول النتيجه ما جاتش معايا يعني، لا جربي بس الطريقه، المقادير خليها زي ما انا بقول عليها بالظبط، الطريقه امشي عليها واحده واحده بالملي، وتاكدي ان المكونات اللي عندك مكونات سليمه غير منتهيه الصلاحيه. صدقيني هتلاقي النتيجه هي اللي عندي، لاني انا ما بكذبش عليكم نهائيا، اللهم لك الحمد، ومش محتاج اني اكذب عليكم الحمد لله. طيب دلوقتي هنبدا نخلع درج الغساله مع بعض، يلا بقى تابعوني. طبعا درج الغساله زي ما انتم عارفين اهو بيبقى بقى فيه كلس، بيبقى فيه بقايا مسحوق، بيبقى فيه اي حاجه. المهم ده بيتغسل كان من وقت للتاني، وبرضه هو لسه جديد فهتلاقوه نظيف الى حد ما. ولكن انا الخلطه اللي بعملها لاسوأ حالات الاتساخات، يعني عشان ما حدش يقول اصل اللي عندك نظيف. ما هو اللي عندي نظيف اكيد، انا يعني لو عملت الوصفه دي مرتين اكيد لو كان وسخ هيبقى نظيف. فانت مالكش دعوه بحاله اللي عندي، جرب الوصفه على اللي عندك وساعتها ادعي لي، ولو لقيته مش ما جابش معاك نتيجه زي ما انت عاوز ساعتها نتكلم. ولكن بطريقه سهله جدا يا جماعه، المكونات والتنظيف. طبعا انتوا هيبقى عندكم الزرار هنا جوه مكتوب عليه بوش، اضغطوا عليه، او بخلاف الزرار بقى ممكن يتغير مكانه ممكن اي حاجه، ولكن وفي الغالب هيبقى زرار تضغطوا عليه عشان تقدروا تطلعوا الدرج وتنظفوه بكل سهوله. فاحنا هنضغط عليه بالراحه كده ونبدا اهو. شايفين الدرج طالع معانا ازاي اهو؟ طب ندخل الدرج تاني اهو، دخل عادي خالص اتقفل. طيب عايزين اهو تاني نعملها، عشان في ناس ممكن تقول لي مش عارفه الموضوع صعب اهو. نضغط عليه الزرار تاني ونطلعه. يلا بقى بينا نعمل الخطوه التانيه، وهي من اهم الخطوات بتاعتنا النهارده. بصوا يا جماعه، اول حاجه هنجيب كروانه عندنا حلوه كده، نبدا نملاها ميه. بسم الله. وهقول لكم هنحط فيها ايه الخلطه اللي هنحطها اللي هنستخدمها في الغسيل. الميه اللي هنحطها في الكروانه هتبقى نص دافيه نص عاديه، والنص التاني فتره، يعني تكون سخنه سنه بس كده. مثلا نشغل السخان وننزل ميه سخنه. بصوا يا جماعه، انا غيرت الكروانه لان لقيت الكروانه التانيه مش واخده كل درج الغساله. طيب حد هيقول لي ايه ده، ايه اللي انت حطيته ده، ايه كل الرغوه دي؟ الرغوه دي صدقوني انا ما حطيتش حاجه خالص، ولكن الدرج بيبقى فيه مسحوق. المسحوق ده على فكره هو اللي عمل الرغوه، والمساحيق بقى باختلاف انواعها هي اللي طلعت الرغوه دي في الميه. مفيش فيها مشكله، حلوه قوي. الميه الدافيه دي بالميه الفتره هنسيبها نقعين فيها بالليل، ما دام احنا مش هنستغل الغساله اليوم ده. بالليل قبل ما ننام هننقع فيها الدرج بتاعنا لغايه الصبح. ايوه ليه؟ علشان الميه السخنه دي هتخلخل لينا اي بقايا لمسحوق موجوده في الجناب. لو في اتساخات قويه هتتخلخل خالص ويمكن تنزل منها 50 60%. لو في اي بكتيريا، لو في اي حاجه، كل ده هينزل من الميه الدافيه. ونقعتنا ليها 12 ساعه بالليل، من بالليل للصبح كده. وبعد كده بقى هنقوم عاملين الخطوه الثانيه بتاعتنا. ماشي. وبعد ما سيبنا الدرج بتاعنا 12 ساعه من بالليل للصبح، ايه الخطوه الثانيه بقى بتاعتنا يا عم هلباوي اللي احنا مستنيين عشان نعملها؟ هتجيبوا تقريبا معلقه كبيره من البيكنج صودا اهو، تقوموا منزلينها في الميه بتاعتكم كده اهو.
وبعد ما تنزلوا البيكنج صودا، طبعا هي بدات تتفاعل اهو، مش عارف انتوا شايفين ولا لا، هتقوموا منزلين عليها كمان حاطين في الميه دي حوالي نص كوبايه خل. حطوها كده على ايه الدرج. هتسيبوا الخلطه دي كده لمده ساعه كمان قبل ما نشتغل فيها. تمام. بعد الساعه بقى هقول لكم برضو هنعمل ايه. خليكم معايا معلش، خلي نفسكم طويل علشان تاخدوا حاجه كويسه. خلاص يا جماعه، بعد ما سيبناها ساعه هنبدا دلوقتي ننضفها مع بعض. اهو انا جايب فرشه كده حلوه تقدر تدخل معايا كل الاماكن دي اللي جوه اهو، وابدا انضف كده. حاولوا بقى انتوا تجيبوا، كل حد يجيب فرشه من اللي عنده، فرشه تناسب الموضوع، يعني تناسب الشيء اللي هو بينضفه. الفرش دي مهمه جدا في البيوت، مش قصدي على الفرشه دي بالذات، يعني الفرش بصفه عامه اشكالها انواعها بتخليكم توصلوا لاصعب الاماكن اللي ممكن ما تعرفوش تنضفوها بسهوله. انا شايف ان دي انسب فرشه اقدر انضف بيها الدرج، فعلشان كده جبتها. نبدا ننضف كويس قوي اهو. ناخد من الميه بالخل بالبيكنج صودا، كل اللي احنا حطيناه ده يا جماعه هيخلي لنا في الاخر التنظيف عمليه سهله جدا جدا جدا. طبعا زي ما انتم شايفين اهو، في اتساخات كانت في كل حته اهو، جوه وبره اهو كده. نبدا ننضف كده بالشكل ده. شايفين الموضوع لذيذ وظريف ازاي؟ يعني انا مش عارف الناس اللي ممكن تكسل في موضوع التنظيف ده موضوع ممتع بعيدا عن تنظيف فن. لا، ده هو موضوع ممتع، يعني تقعد تنظف تستمتع بالموضوع. عايزين نعمل شركه تنظيف، ايه رايكم في الموضوع ده؟ نعمله شركه تنظف الشركات، تنظف البيوت ببقى اجهزه وتقنيه وبتاع. يعني تعالوا نتكلم في الموضوع ده، ردوا عليا، اكتبوا لي في الكومنتات ايه رايكم في الفكره دي، وتبقى برضو تبع هلباوي وتدعمونا بقى. ايوه، ننضف كويس كل حته. سلام، صوت النظافه ده جميل قوي كده. طبعا ايه، القطه واقفه، عايزين نشوف القطه ايه. الاستاذه اهي، سلموا عليكي، سلموا عليكي عشان في ناس بقت حابه تتابع القطه. تنظيف بقى، تنظيف كل الاتجاهات وكل الزوايا وكل الاركان. معلش هو بصوا، اصل هتلاقوا الدرج مليان بقى زوايا ومليان حتت ومليان حاجات صعبه، فهو ده عشان كده انا سهلت لكم الموضوع باللي انتوا تبيتوه في ميه دافيه، ميه سخنه مش هتاثر عليه خالص. وبعد كده كمان نحطه في ساعه بيكنج صودا وخل، شيء مهم قوي. دي نعمه يا جماعه ان احنا من اوائل القنوات اللي تخصصت في المجال ده علشان تسهل على ست البيت ونبتكر ونبدع فيه، علشان دايما نقدر نقدم حاجه كويسه لستات البيوت وحتى الرجاله العزبنجيه واللي مسافرين ويقدروا يعملوا كل الحاجات دي لوحدهم. وكمان على فكره الرجاله المفروض هي اللي تساعد في الحاجات الصعبه دي، هي اللي تخلع وهي اللي تعمل. ده مش عيب يا جماعه، ده شرف، ده شرف ليكوا يعني. بعد ما خلاص غسلناه كويس، نبدا دلوقتي نشطفه بالميه. نبدا دلوقتي نغسل الدرج بتاعنا كويس، ننزل منه بقى كل بقايا الخل والبيكنج صودا. شايفين الدرج بيبرق ازاي؟ اي درج بقى باي اتساخ، باي اتساخ عم، اي اتساخ هتلاقوا الموضوع سهل جدا بسيط، مفيش فيه اي مشكله. والخل والبيكنج صودا والحاجات دي كلها ما اثرتش على الكتابه اللي مكتوبه عشان تبقوا عارفين خالص. بس نبدا دلوقتي نركب القطعه دي. هي كده خلاص ركبت بس. وهنبدا نركب الدرج بتاعنا اهو، مفيش اي حاجه خالص. نضغط برضو على الزرار بتاع البوش ده كده اهو، ونقوم قافلين عادي جدا، مفيش اي مشكله.
مفيش اي حاجه خالص، والدرج رجع جديد من بره، ومفيش اي حاجه فيه اتاثرت، وكل اللوجوهات وكل المكتوب عليه ما اتاثرش ولا باظ نهائيا بالخلطه بتاعته. اتمنى ان الوصفه والحلقه النهارده تكون عجبتكم ولا ترضاكم. والشيء اللي انا عايز اكلمكم فيه النهارده بخصوص الجمله اللي انا قلتها، ان شرف ليك ان حضرتك تساعد زوجتك او كده. يا جماعه في ناس كتير بتكتب بتقول لي دي حاجات ستات، انت بتعمل ايه، انت مش عارف ايه. على فكره ما بزعلش، ولكن يا عيني هم بيصعبوا عليا لانهم مش عارفين صلب ديننا الحقيقي. النبي صلى الله عليه وسلم قال خيركم خيركم لاهله وانا خيركم لاهله. يا جماعه النبي صلى الله عليه وسلم كان في حاجه اهله، يعني كان بيكنس، كان ممكن يطبخ، كان ممكن يساعد في حاجه في البيت، شيء عادي جدا. احنا ليه كمجتمعات شرقيه للاسف الشديد لا تطبق الدين، والغرب هو اللي بيطبقه؟ هناك مفيش حاجه اسمها فرض عين على الست انها تعمل ده. هو مش فرض عين عليها هنا حبيب قلبي انها بتخدمنا. ما انا زوجتي بتخدمني وامي ممكن تحضر لي اكل واختي ممكن بس ده مش فرض عين، ده تكرم منها انها بتعمل ده، عادات وتقاليد وكده، وده جميل. بس ما بقاش انا بارد. ما عادي لما ممكن زوجتي تطلب مني اعمل لي معاك كوبايه قهوه، عادي، ايه المشكله؟ امي انا راجل ما اعملش، طب اكنس لي الحته الفلانيه انا تعبانه، او انت شفتها تعبانه، امك زوجتك اي حد، قوم اكنسها، ايه المشكله؟ لما تلاقي حاجه عاليه وصعبه، او حاجه صعب زوجتك تعملها، او انها تبقى متعبه عليها وهي تعبانه في البيت، ايه يعني انك تعملها؟ ايه العيب؟ ده شيء يكبرك ما يقللكش. ربنا اداك صحه وعافيه انك تقدر تعمل ده، وهم صحتهم وعافيتهم برضه في الاخر وفي الاول على قدهم. حط ايدك معاها، ساعدها، ده هيعمل ألفة بينك وبينها، وهيخليك تقتدي بحبيبك صلى الله عليه وسلم، ويخليك تفهم حقيقة دينك صح. وهو ده الغرض الرئيسي من وصفات الباب، اننا نبدأ نعالج قيم ومبادئ غلط في دماغنا، نفهمها صح بالصدمة اللي انتوا شفتوها معايا في وصفات الباب. اتصدموا كرجال وبرضه كنساء ان في رجاله ممكن تكون بتعمل كده، وخلي بالكم زي كتير جدا اكيد فاهمين ازاي يساعدوا زوجاتهم في بيوتهم واهلهم بصفه عامه، بر امك، بر ابوك، بر اي حد. مش عشان انت راجل ابدا ما تعملش الحاجات دي، مفيش حاجه ابدا في الدين اسمها كده. واتبع النبي صلى الله عليه وسلم في هديه في الموضوع ده بالذات، لان ما ينفعش نتبعه في حاجات وحاجات لا. بحبكم في الله. تنسوش بقى اللايك والشير والتعليقات الجميله بتاعتكم، بستناها كلها تحت وبرد عليها وانتوا عارفين واحد واحد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. استنوني في الحلقه الجايه ان شاء الله. السلام عليكم.